اقتصاد الخدمات، لكن التصنيع هو اللي هيخلينا نفلت خلال المدى الزمني اللي هو 8 سنين من أسر التخلف ونبقى دولة كبيرة، يبقى لنا نصيب في سوق التكنولوجيا في العالم. الهنود زي الهند. الهنود اخواننا في الهند اللي بادئين معانا في الستينات مشروع للنهضة، الشباب عمل طفرة في اقتصاد الهند وفي ميزانها التجاري بالسوفت وير. الابداعات اللي عملوها في البرمجة. طب الشباب اللي قاد ثورة بالفيسبوك، الشباب المصري هل يستطيع؟ اؤمن انه يستطيع، بس انا هدخل من باب مش السوفت وير، الهاردوير، السيليكون، الموصلات، الشيبس اللي هي قاعده في اي صناعه، واخلي مصر تنتجها من الرمل والشمس بكفاءه هي مؤهله لها، وتبقى دي ما يسموه الصناعه القائده اللي هتجر وراها صناعات مكمله وتفتح الباب لملايين فرص العمل وتقود نهضة اقتصادية. إذا ربطت أنا هذا المشروع بالست مشروعات الكبرى للتنمية اللي أنا ذكرتها من سينا لحد تنمية الصعيد مرورا بالنوبة ومنخفض القطارة والوادي الجديد والساحل الشمالي الغربي، وألاحظ أنهم متوزعين جغرافيا في مصر، مستقبل مصر أن تخرج من ضيق الوادي إلى السعة اللي موجودة في الصحراء، بس بطريقة تلائم الصحراء. في تفاصيل أنا نفسي مرة تستضيف الدكتور زكريا حداد هنا، اللي هو مشرف على الجزء المتعلق بالزراعة المصرية في برنامجي، أو أستاذنا الدكتور بهي الدين عرجون اللي هو منسق لجنة البرنامج. لأن يا إخوانا أنا مش أحسن واحد يقول رأي علمي في مصر، مصر مليانة علماء، لكنك بتستعين. وأنا هعمل برنامجي بهؤلاء العلماء. فكرتي علماء مصر جديرين أكثر مني بوضع أحسن خطط، وعمال وفلاحين وشباب مصر الجادرين احسن مني بتنفيذ هذه الخطط. بس اضمن حاجه واحده بس، اللي هيطلع من بيته يقول يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم الصبح قصد وجه كريم، يلا بنا على باب الله يا اسطى عطيه. انا عاوز كل اسطى عطيه في مصر، اسطوات اللي ايديها تتلف في حرير دي، يبقى طالع من بيته متوكل على الله قاصد كريم، بس ضامن حاجه واحده، عرقه مش هيتسرق اخر النهار. ده شيء مهم. تعبه هيرجع لبيته، هيربي عياله، هيعلمهم كويس، هيجوزهم، يا رب. هيتعالج هو وعيلته، اما يبقى عيان احسن علاج، هيعلم ولاده بدون ما يحتاج درس خصوصي. المصري اذا امن ان عرقه في مصر هيرجع له خير لبيته وخير لمصر، هيبقى اعلى انتاجيه في العالم. انا مؤمن بعد ربنا بهذا الشعب. نخلي علمائنا يحطوا احسن خطط، ونفتح الباب لناسنا بالعدل انهم يعرقوا وهم ضامنين ان بيوتهم هتعمر من عرقهم بدون استغلال، وساعتها تاكد ان مصر قبل ال8 سنين ما تكمل باذن الله هتكون بقت زي ماليزيا وتركيا والبرازيل، لان احنا مش اقل من هذه الشعوب. هختم مع حضرتك بأسئلة سريعة بإجابة من كلمة واحدة، تسمح لي يا أستاذ حمدين، من أصدقائنا على الفيسبوك وعلى بوابة الفجر. أبدأ بسو سعيد بيقول: هل ستعفو على مبارك وأبنائه إذا وصلت لرئاسة مصر؟ لا، نعم أو لا، عشان يعني ما أقدرش أقول بس أنا أقدر أقول أنا بطبعي إذا مؤمن بأن الرفق في كل شيء يزينه، ونزع الرفق عن أي شيء يشينه. ده علمنا ديننا هذا الامر. انا متسامح ما لم اخل بقاعده في الشرع او العرف او الحقوق. ومن ناحيتي انا لا ابحث عن اي انتقام، انا ابحث عن العداله. مصير مبارك بعد حكم القضاء لن يكون بيدي، بايد اهالي الشهداء. اذا عفوا عنه هيجدوني اكرم للعفو ومرحب بيه، وإذا لم يعفوا لأن ده شرع ربنا فلا أملك شيئا إلا أن أحترم حكم القضاء المصري. رضا الشيخ على الفجر: هل تعتقد أن المجلس العسكري سيعاون مرشح للرئاسة؟ نعم ولا لا؟ لا. انه هل ترى برضو رضا ان بقايا الفلول اللي في منصبهم وخاصة في وزارة الداخلية يسيئون للثورة؟ في كثيرين، مش بس في كثيرين قوي بيسيئوا للثوره، مش بس في وزاره الداخليه، لكن اللي واثق فيه ان ربنا اللي مد المصريين فبداوا ثورتهم سيتم عليهم، ومحدش هيقدر ابدا
ينزعها منهم أو يوقفها أو يئدها أو يسرقها. هذه الثورة بإذن الله ولدت لتكتمل، فهتكتمل ان شاء الله ان شاء الله، شاء من شاء وابى من ابى. هل استاذ حمدين، هل ترى ان المجلس العسكري وبكافه اطيافه اللي اكثر من 19 رجل في هذا المجلس ناوي وبنسبه 100% على تسليم السلطه؟ أنا أرى أنهم ناويين على تسليم السلطة. اللي وقفتهم في 25 يناير أنا وكل مصر تذكرها لهم وتقدرهم عليها، إساءة إدارتهم للمرحلة الانتقالية هي لا تخل بقيمتهم، ونرجو أنهم يكونوا تعلموا واستمعوا ووعوا. وأخيرا أنا بقول للناس اللي خايفة أن المجلس العسكري يحكم، أنا رأيي أنه مش هيحكم بدليل الطريقة اللي أدار بيها البلد في حوادث مسبيرو ومحمد محمود ومجلس الوزراء، لأن الناس دي كانت محبوبة جدا، الشارع بيهتف لها، كان ممكن يطلب منها أن تحكم، لكن الطريقة اللي أداروا بيها معناها أنهم مش ناويين يحكموا. لو كانوا ناويين يحكموا هم عارفين أن المدخل للحكم حاجة واحدة، رضا الناس، لكانوا أحرص على رضا المصريين وعلى دمهم وأرواحهم وأعراضهم مما حدث في مسبيرو ومحمد محمود ومجلس الوزراء. هذه الإدارة السيئة تنبئني أنهم مش هيحكموا، وإذا حبوا يحكموا لن يسمح لهم الشعب المصري بأن يحكم. الشعب المصري لن يحكموا من الآن فصاعدا ودائما بأمر الله إلا من يختار المصريون بإرادتهم الحرة عبر انتخابات نزيهة. دي فقط هي القيمة التي توازي دم الشهداء وقيمة ثورة 25 يناير. هل تعتقد أن الدستور القادم سيحوي ضمانة سابقة ولاحقة وللأبد للمجلس العسكري للخروج من هذه الأزمة بعدم الحساب؟ بص، مفيش عاقل في مصر يضمر شرا للمجلس العسكري ولا يريد أنه ينكر فضل ما أداه حتى سقوط مبارك. وإذا كان هناك غيورين على الأرواح والكرامات والأعراض فيقفوا ضد أخطاء المجلس العسكري، مش معنى كده أنهم يتربصون به شرا. أعضاء المجلس العسكري عليهم أن يتداركوا أخطائهم، يحاسبوا قتلة الشهداء، يحترموا حق التظاهر والاعتصام السلمي، والمتظاهرين يحترموا سلمية الاعتصام والتظاهر لأن ده شرط له، ونكمل الفترة الانتقالية في أسرع وقت بأقل كلفة. وأنا واثق أن الشعب المصري عندما يسلم المجلس العسكري، اليوم اللي هيسلم فيه المجلس العسكري هذه السلطة لرئيس مدني منتخب، هذا الرئيس إذا ربنا شاء والشعب أراد وكنت أنا أو أي رئيس والشعب المصري، اللحظة المجلس العسكري هيسلم فيها السلطة، الشعب المصري قراره الرئيسي هيبقى أن يكرم هؤلاء ويحترمهم ويصونهم ويحفظهم بما أنهم أدوا هذه المهمة. أعتقد أن الثقة مع احترام الكلام حضرتك ليس لها محل من الإعراب في هذا التقدير، فالرجال يريدون تعهدا مكتوبا ومصونا، لأن ما حدث في البلاد لا يجعل أحد يطمئن على أي شيء. من حقهم ولا لا؟ بص، مصر دي بلد ذكية جدا وهي عاوزة تطلع لقدام مش تقع لورا، وما بتحطش العصية في مش عاوزين يعني العجلة اللي ماشية نحفر لها حفرة ولا نبني لها مطب أكتر من. العسكريين عاوزين يسلموا الحكم كما تعاهدوا، الشعب المصري يشكرهم. أنا بقول لك باسم الناس اللي قاعدة في البيوت، وبقول لك إن الشعب المصري مقتنع تماما إذا هؤلاء السادة المحترمين أنجزوا ما عليهم، لأن ده عهد وميثاق، وسلموا السلطة عبر انتخابات ديمقراطية، وحاسبوا قبلها قبل أن يحاسبوا حاسبوا المسؤولين عن دم الشهداء وجرح الجرحى، وحققوا اللي بنطلبه منهم من تكريم أدبي ومعنوي للشهداء والجرحى. أنا أعتقد أن الشعب المصري بحسه التاريخي وبذكائه وحصافته سيؤمن لهؤلاء ما يجعلهم آمنين مطمئنين ومشكورين ومذكورين وهم يغادرون السلطة وبيسلموها لرئيس مدني الشعب المصري اختاره
في انتخابات نزيهة. أغفلت حضرتك وأنت بتحكي عن مشروع النهضة والذي شارك فيه العديد من أسامي العلماء البارزة، شيء مهم يرى البعض أنه لا خروج لمصر لمستقبل مشرق من غيره، وهو الأداء النووي السلمي، لأن كل التقديرات العلمية تؤكد على نضوب مصادر الطاقة قريبا. أنا الحقيقة عندي خلاف مع هذا الكلام، لأن أنا من أنصار الطاقة الشمسية أكثر من الطاقة النووية. ده وجهة نظري لسببين. السبب الأول أن المستقبل لطاقة الشمس مش للطاقة النووية، وإن مخاطر الطاقة النووية ينبغي أن تكون في ذهن كل مصري. إذا كان اليابان طبعا في أجيال جديدة في أكثر أمانا في المفاعلات النووية. هذا الأمر أنا لا أحسن فيه برأيي، لأن الرأي للعلماء وللبرلمان والرأي العام. لكن حتى لو لم نهدر مشروعنا في الطاقة النووية، لأن أنا مش بتكلم عن إهداره، أنا بتكلم عن أولياء له. مستقبل مصر يا أخوانا في تكنولوجيا الطاقة الجديدة والمتجددة في الشمس والرياح. مصر أما يجي واحد في أوروبا يناقش شمس ولا نووي ويختار النووي، طبيعي لأنه فقير في الشمس. لكن أنا الأغنى في العالم كله في الشمس. أكتر من خط الاستواء؟ أكتر من خط الاستواء. ليه؟ لأن خط الاستواء فيه مطر، والمطر يعطل تحويل الطاقة الشمسية بالسيلز الخلايا اللي بتحول المطر بيعطلها. أغنى بلد في الدنيا في الطاقة الشمسية مصر. أنا ما أجي أختار بقيمة التنافسية دي، ما تفهم الاقتصاد. أنا قيمة التنافسية كمصر في الشمس، يبقى هنتصر للشمس لأن أنا أستطيع أن أنا أكون أفضل وأعظم تنافسا مع كل الدنيا فيها. طب كويس قوي، هل أقدر أحول الطاقة الشمسية دي بقى بكلفة متاحة ليه؟ وهنا تيجي أهمية الشراكات في التكنولوجيا والتمويل ولا لا؟ المستقبل له ما أقوله وسيحكم عليه العلماء، وهيعرض على الرأي العام والبرلمان هيقول رأي فيه. اللي البترول عمله لدول الخليج العربي تقدر الشمس بإذن الله تعمله لمصر. وإذا كنا شاهدنا من قبل وفرة في العصر النفطي خلت دول تبقى هي الأغنى والأقدر والأكثر تحكما، ما أناضل من أجله بالعقل وبالحدس هو إن العصر الشمسي القادم يجعل مصر هي الأولى اقتصاديا، ويبقى ده عامل ينضاف للي هي أصيلة فيه ولا أحد ينازعها فيه، قيمتها الثقافية والحضارية وعطائها التاريخي وموقعها الجغرافي. مصر قدرها أن تقود وقدرها أن تقود، ناقصها نظام ينهضها اقتصاديا عشان تبقى نهضتنا الكبرى اللي هي نهضة متكاملة أولها وهدفها والإنسان المصري تترافق مع قيمتنا بالجغرافيا والتاريخ، فنعود بإذن الله لأفضل مما كنا عليه إن شاء الله. قائد لأمتنا العربية، رائد لقارتنا الإفريقية، منارة لعالمنا الإسلامي. وبالدوائر الثلاثة ديت نبقى ند وليس تابع للغرب والولايات المتحدة الأمريكية. هذا ما نستعين الله سبحانه وتعالى عليه، وما نسعى واثقين من أجل إنجازه تحت عنوان بسيط: مشروعنا القومي نهضة مصر. لو حمدين صباحي جلس كمواطن مصري بعيدا عن ترشح المحتمل لرئاسة الجمهورية، من تحديدا، وأرجو أن يكون هناك اسم، سيختاره رئيسا للجمهورية من بين الواقفون الآن على الساحة؟ سأرشح نفسي رئيسا، لكن لو لم أوفق في هذه الانتخابات أنا شرفي وكرامتي وفخر إني مصري، مواطن مصري أكيد، ورافع راسي فوق تماما قبل وبعد ثورة 25 يناير الحمد لله. فسأكون مع أي رئيس ينتخبه المصريون، سأعينه ما سعى إلى النهضة الكبرى وضمن نظام سياسي ديمقراطي في دولة وطنية ديمقراطية مدنية تحترم الشريعة الإسلامية فيها مساواة وتجرم التمييز. ده رقم واحد. 2، عامل نهضة
تنقذ الفقراء وتضمن الحقوق الاقتصادية والاجتماعية للمصريين. 3 اعمل استقلال وطني في القرار الوطني المصري اللي لازم يكون نابع من إرادة وطنية مصرية لا يتحكم فيه البيت الأبيض الأمريكي